وبكده نبقى عملنا احلى شيش طاووق ورز بسمتي ينفع تاكله في الدايت او بره الدايت. معانا رز بسمتي مغسول، هننزل بسنس زيت، هننزل بالتوابل، معانا بابريكا وقرفه باودر وكركم، ودي توابل كبسه بنجيبها من عند العطار، اي عطار هتلاقي عنده التوابل دي. وننزل بلومي، ونزلنا بعود قرفه وثلاث حبات قرنفل. هنميكس الكلام ده كله مع بعضه دقيقه بالظبط بس، وننزل عليهم بالرز. وننزل بالرز المغسول بتاعنا البسمتي، ونقلب الرز كده تقلبتين ثلاثه. وننزل بالميه المغليه بتاعتنا، معيار الميه بتاعتنا بيبقى فوق الرز بعقله صباع. وننزل بحبه ملح، ونبدا ندوق نشوف الملح بتاعنا مظبوط ولا عايز ملح تاني. ونغطي ونسيبه لحد ما يتشرب. بعد الرز بتاعنا ما اتشرب هنقلب عليه تقلبتين، ونغطي عليه ونوطي عليه خالص، ونسيبه مثلا حوالي ربع ساعه. ومعانا المكون الرئيسي بتاعنا في الوصفه بتاعتنا، شيش طاووق متقطع مكعبات وبايت في التتبيله من قبلها بليله. التتبيله عباره عن كوبايه زبادي وليمونه وسنس زيت وزعتر وبابريكا وكركم وكاري وفلفل اسود وملح. وفي طاسه سخنه على النار هننزل بالسنس الزيت بتاعنا، وننزل بقطع الشيش بتاعتنا بالتوابل اللي فيها، ونقلب تقلبتين. بعد ما نزلنا بالشيش هننزل ببصلايه متقطعه جوليان، ونقلبهم تقليبه مع بعض، ونغطي على الشيش ونسيبه حوالي ربع ساعه. بعد الشيش بتاعنا ما استوى واتشوح كده هننزل عليه بسنس دبس الرمان، هيديله طعم مسكر شويه. وبكده نبقى عملنا احلى شيش طاووق ورز بسمتي ينفع تاكله في الدايت او بره الدايت. يلا بينا ندوق ونقول بسم الله. وعلى قلبك. تحفه، جميل، لازم تجربوه، وينفع تدخلوه معاكم في الدايت او بره الدايت، الاتنين يمشي. وحبه الدبس اللي احنا حطيناها مع الشيش طاووق دول ادوا له طعم مسكر وحلو قوي كده.